السلام عليكم. على بركة الله تم إعادة افتتاح مأكولات نور الكاظمين بإدارة كرار شارد. يم مأكولات نور الكاظمين تعال اشحن بطك بلفتين. وهنا اتجهنا انا وحسن بداخل المأكولات حتى نجرب الطعم، والكاشير هنا جاي يحاسب بالزبائن. وبصراحة هاي المأكولات لفتت انتباهي ثلاث شغلات بيها، اللي هي الترتيب والنزاكة والنظافة، واذا اجتمعن هذن الثلاث شغلات اكيد الاكل راح يكون طيب. هنا الكابتن ما شاء الله كلش سريع جاي يمشي طلبات الزبائن حتى ما يأخر، واهل المدينة يعرفون طعم هاي المأكولات كلش طيب، واللي يجرب الاكل يومهم مرة مستحيل بعد يعوف. شوفوا لي جمال المكان من الداخل، بحيث الزبون اللي يستلم الطلب مالته يقدر يقعد هنا ياكل او ياخذه وياه سفري، وحتى نافورة بداخل المكان موجودة بحيث من تاكل تحس روحك على البحر مو بالمطعم. خلونا نحكي شوية عن جمال المكان والترتيب والتصميم. بصراحة عاجبني كلش هيج ديكور، يعني المكان بين قوسين راحة نفسية. وهنا انا متعمد صورت لكم قسم المقبلات حتى اضوجكم مثل ما انا شبعت قهر. بصراحة اذا ردت تطلب من هاي المقبلات تحيرش تطلب، لان كلهم طعما خرافي.